عدتم مو مروتكم، مو على حساب، على حساب ذن العلويات. امس الليل ما نامن، الله شاهد. وانا اطلب من الناس الخير بثواب موتاها. 4 بنيات علويات بنينا لهن هاي الغرفتين والصاله والصحيات، وصلنا لهذا اللي وصلناه وخلصت الفلوس. وبعد الامر يعني يم الله ويمكم، بعد نحتاج تقريبا بس الصب تقريبا 3 ملايين، نحتاج الارضيات، نحتاج اللبخ، الكهربائيات، تاسيس المي. يعني ذني اللي يقدر يساهم باي مبلغ يكون متفضل. 4 بنات علويات وما عندهن معيل غير بس خالتنا ام حسن، وبعد الامر يم الله ويمكم. اريد فزعتهم مو على حساب، على حساب العلويات. اي والله. وما عندي غير الله وحسون، يعني لا عندي مثل معين، لا عندي شادود، لا عندي كل شيء. احنا نطلب من الناس اهل الخير كون تفزع ويانا الخالتنا ام حسن حتى نكمل البيت الهن باسرع وقت، لان صاحبه 4 بنات علويات وبس هي معيله الهن، وبعد يم الله ويمكم.